اللي داخل داري تستقبليني هكا ولا انت يا مرا ولا واش تخلقي مالك؟ دارك؟ راني في داري واه ما على بالكش. ولا المرا تستقبل هكا دار راجلها، هذه دار هذه راك من نيتك. ها وقتها والتلفزيون شاعل شو قلبي شو الاخرى الباهيه. قلبي ها ما هذاك اللي يشيل مالها منا. والولد خليته يلعب في البالكون كان يطيح. الولد؟ ايه ما ولد. لا ما راكي مليحة انتيا. الجلاخ شو داك الصباح وداك جوج صحاب la poubelle يرفدوه. ياك؟ تلفزيون الولد. جيبي لي نشرب، جيبي لي نشرب، جيبي لي قهوة، جيبي لي قهوة واحد راها. شنو نجيب لك؟ جيبي لي القهوة مالك؟ نجيب لك قهوة؟ قهوة كون ما ضروري نقول لك جيبي لي القهوة ديري فيها 3 سكر وجيبيها. راني النوم ولا راني بصح. يا ودي راني بصح واش منام في النهار الله ينعل الشيطان. يا جيبي لي القهوة روحي. راك بصحك من نيتك ولا انا مانيش شغلايه؟ شوفي راكي تنرفي فيا وبديت نتقلق يا خلاص ربك راني غادي نلغى لامك. نقولها دارت لي اهمال عائلي ما راكي تهلي لا في البز، راني نزيفتك تجيبي لي الصوالح ما تسقديش الله ينعل الشيطان. بز اهمال عائلي ما تعرف ما واش انا فيك الزهايمر ولا مالك تي هضرك وعاود. اهدر معاك راجلك اللي يعطيك مرجي وتعلقي مرجي. راني نايضه ولا راني نحلم ولا راك من نيتك؟ دوك عشية نديك نرقي لك، انت ما راكيش مليحة. انت ما راكيش مليحة. راني نايضه. راني نقولها لك. راك من نيتك؟ وراني نقولها لك. يا انا هبلت يا انت يا مهبول. يا ودي راني بعقلي نيجا انت راكي مريضه. جا كي راكي نرفيتيني روحي خرجي عليا وطفي الضوء عليا يا خليني نرقد وبلعي الباب. اطفي الضوء ما تطفيش. ها هي.